رمضان كريم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بغيت نشارك معكم الفطور ديالنا ديال اليوم. درت صايبت واحد الكيكه ب flan اللي هي كتجي صراحة vraiment كتجي واو، كتجي واعرة، ما نكذبش عليكم. صراحة هذه انا ما كنقدرش نتخلى عليها في رمضان، ضروري في المائدة ديال ضروري خصها تكون. بالنسبة لهاد الكيكه هذه راه موجودة عندي في القناة اللي بغى يشوفها. صايبت بيتزا هذه حتى هي كتجيب واحد الحشوه ديال thon عادي جدا والزيتون يعني وال fromage mozzarella، ال fromage الصفر حتى هو كيجي بنين بزاف. vraiment هاد البيتزا هذه حتى هي كتجي هشيشه ورائعة. بالنسبة للبطبوط هنايا كاين كنديروه على ود كاين اللي ما كيبغيش ال parisienne. وصايبت واحد ال petite galette اللي هي كيجي زوين بزاف بالنافع وجرجلان وحبه حلاوة. Vraiment حتى هما top. هاد ال galettes هادوك دوز اتاي كي صراحة من ورا التراوح كنرجعوا ليهم. وبطبيعة الحال البيض مسلوق والتمر والشباكيه اللي هي ضروري خصها تكون حاضره في المائدة، وال fromage وال parisienne وبطبيعة الحال الحريره. وهذا ما كان يعني فطورنا بالصحة والراحة.